شركة لاروزا للماكينات والمعدات الصناعية تعزز قوتها في تعدد استثماراتها لتحقيق النجاح في المستقبل. لضمان توفير المعدات الصناعية بجودة عالية وأسعار مناسبة، فقد ارتأينا أن نكون جزء من منظومة التصنيع ولا نكتفي فقط بالتوريد. انعكس هذا الاستثمار إيجابياً على جودة المنتج، وبالتالي أصبحت معداتنا تنافس أكبر الأسماء في هذا المجال. تم بحمد الله تأسيس شراكة بيننا وبين أفضل المصانع الصينية الرائدة في مجال تصنيع معدات التمديدات الهوائية ومعدات تعريج الصاج، وتم دمج خبراتنا لتحقيق الهدف المرجو من هذه الشراكة. ومن إنجازات هذه الشراكة تدريب فنيي الصيانة في المصنع لزيادة كفاءتهم لتوفير أفضل لخدمة ما بعد البيع، توفير شامل لكافة قطع الغيار للمعدات في موقع الشركة، زيارات دورية بين المصنع والشركة لتعزيز فهم أوسع لاحتياجات السوق، فتح أسواق جديدة خارج منطقة الشرق الأوسط. ولأننا شركة تكرس جهودها لإرضاء العملاء، نبذل كل ما بوسعنا أن تكون جميع الماكينات والمعدات الصناعية التي يتم بيعها على أعلى مستوى، عن طريق إجراء مجموعة من الاختبارات والفحوص الصارمة لضمان جودتها التامة قبل إرسالها إلى العملاء المحليين أو الدوليين. ولتطوير دائم ومستدام، فقد أنشأت الشركة قسم خاص بالتطوير الصناعي والاستشارات الهندسية لتقليص الفجوة بين احتياجات المستخدم النهائي للمعدات وطرق تصنيعها. يقوم قسم التطوير الصناعي بدراسة احتياجات العميل وطريقة عمله في تصنيع منتجه، وعليه نقوم برسم خطة عمل وتصميم لكافة المعدات اللازمة لعمله، مع الأخذ بعين الاعتبار عوامل عدة، منها الحرص على استخدام عمالة أقل لتشغيل المعدات، الحرص على تصميم المعدات بأقل حجم ممكن لتوفير مساحة أكبر، الحرص على تصميم المعدات بسرعة إنتاجية عالية، توفير أقل للطاقة المطلوبة لتشغيل المعدات. وتقدم هذه الدراسة للمصنع لحساب تكلفة إنتاج المعدات ووقت إنجازها. وقد نجحنا بالفعل عن طريق هذا القسم بتقليص الأخطاء التصنيعية وردم الفجوة بين العميل والمصنع، وذلك لفهم أوسع لاحتياجات العميل وإمكانيات المصنع. تحتل شركة لاروزا لتجارة الماكينات والمعدات الصناعية مكانة مشرفة ولها سمعة طيبة في السوق المحلية بفضل مجموعة واسعة من الإنجازات، علاوة على الشغف والتفاني في توفير أفضل المنتجات والخدمات للعملاء. شركة لاروزا للماكينات والمعدات الصناعية مستشارك الموثوق ومورد الماكينات منذ عام 1996.